مرحب واهلا وسهلا فيكم. معكم محمد شيخ دبس من قناة أنظمة عطارد الرقمية. بهذا الفيديو رح نحكي عن حل لبعض مشاكل انستغرام يلي عم تواجه بعض المستخدمين في بعض الدول، ويلي هي حل مشكلة بعض الفيديوهات يلي بتظهر بدون صوت ببعض الدول، وبالإضافة لطريقة تشغيل انستغرام ريلز لكافة الحسابات وبكافة البلدان. وشكر خاص لصديقتي على التليجرام اللي ظاهر حسابه على الشاشة لمساهمته بطرح الموضوع لعمل هي الحلقة. وتحية كبيرة لأصدقائنا المشتركين على دعمهم للقناة، وزورنا الجدد نورتونا، الله يسعدكم. نكبر بدعمكم عبر الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لتوصلكم كل فيديوهاتنا الجديدة. وما حطول عليكم مقدمة، ننتقل فورا للشرح. بالنسبة لمشكلة الفيديوهات يلي بتظهر بدون صوت على الانستغرام، على سبيل المثال الستوريات في الانستغرام تظهر بعض الرسائل اللي بتكتب لا تتوفر ميزة موسيقى على الانستغرام في منطقتك. كذلك الأمر بالنسبة لبعض الفيديوهات، أيضا رح تظهر نفس الرسالة. وطبعا في حال كان بهمكم محتوى هذا الفيديو او الستوري وحابين تسمعوا الصوت تبعه، الخطوة اللي هي لازم تعملوها انكم تسكروا تطبيق الانستغرام من الخلفية وتشغلوا تطبيق الVPN وبتتوجهوا للانستغرام وتفتحوه مرة تانية. وبعدها عند فتح الستوري اللي ظهرت بدون صوت راح يظهر الصوت بشكل نظامي. كذلك الامر بالنسبة للفيديوهات يلي ظهرت بدون صوت مثل ما انكم ملاحظين على الشاشة. اما بالنسبة للريلز على الانستغرام، اذا كانت ما عم تظهر بحسابك او في بلدك فرح نحتاج لنسخة بديلة من الرسمية. طبعا النسخة هي فقط لاجهزة الاندرويد، رح تلاقوا رابطة بصندوق الوصف. واول خطوة بتزيلوا تطبيق الانستغرام للنسخة الرسمية. طبعا بامكانكم تثبيتها من قناتنا على التليجرام او من خلال الرابط، لكن الرابط باللغة الفارسية. لكن طريقة تحميل بتوجهوا للأسفل وبتضغطوا على هذا الخيار أو اللي تحته، وبعدين بتثبتوا النسخة المعدلة. بعدها بتسجلوا دخول على حسابكم وراح تشتغل هاي النسخة، وراح تظهر عندكم فيديوهات الريلز في وسط الشاشة. وطبعا اللي ما عنده فكرة عن الفيديوهات الريلز، هي عبارة عن فيديوهات قصيرة بتظهر بالانستغرام بهاي الطريقة مثل ما لكم شايفين. ولحفظ أي فيديو بتضغطوا على 3 نقاط الموجودة بأسفل الشاشة وبتضغطوا على تنزيل. ولإضافة فيديو الريلز على حسابكم تتوجهوا لزر الكاميرا الموجود بأعلى الشاشة، وراح تظهر لكم كافة قوائم الريلز مثل ما لكم شايفين. الخيار الأول هو لتحديد مدة الفيديو، الخيار الثاني لاختيار مقطع موسيقي لكن هي غير مفعلة لكافة الحسابات، بالإضافة للسرعة والمؤثرات وجميع الخصائص الثانية. وطبعا بإمكانكم إضافة فيديو من المعرض من خلال الضغط على زر المعرض لحتى تختاروا من الفيديوهات الموجودة في استديو الموبايل. وطبعا الخيارات السابقة كلها راح تظهر لما تدخلوا على حسابكم تضغطوا على زر الزائد، وراح تظهر جميع الخيارات وبالإضافة لخيار مقطع الريلز. وبعد ما تضيفوا فيديوهات ريلز على حساباتكم راح يظهر عندكم هذا الخيار بحسابكم، حتلاقوا فيديوهات الريلز موجودة بهذا الخيار بالإضافة لعدد المشاهدات لكل فيديو بتضيفوه. وميزة إضافية بهي النسخة إنه فيكم تحفظوا أي فيديو أو أي صورة بتشوفوها على انستغرام من خلال الضغط على هذا الزر. وطبعا هاي النسخة بتحوي أيضا على عدة ميزات إضافية بتظهر من خلال التوجه على بروفايلكم وبتضغطوا على 3 خطوط الموجودة في أعلى الشاشة وبتضغطوا على Standard Settings، وراح تظهر جميع الإضافات بهي النسخة بإمكانكم تدخلوا وتتعرفوا عليها. وبالنسبة لطريقة الحصول على التحديثات فهي من خلال هذا الخيار، تعملوا تشيك على التحديثات، وفي حال صدر أي نسخة جديدة لهي النسخة راح تتحمل بشكل فوري. ولهون يا غاليين بنكون انتهينا من شرح موضوع الحلقة، ولو عندكم أي استفسارات أو ملاحظات كتبوا لي إياها في التعليقات.
ولكم مني كل محبة. كان معكم محمد شيخ دبس من قناة أنظمة عطارد الرقمية، بتمنى لكم تضلوا بألف خير يا رب. سلام.